مع بعض. تعالى نشوف ازاي نعمل ورق الجوافة، نحط عليه حبة نعناع صغيرين عشان نشرب أحلى مشروب يهدئ السعال ويهدئ صدرنا وبدون أي إضافات ولا أي كيماويات. مع بعض تعالى نعمل مشروب الجوافة بالنعناع. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا النهارده نعمل علاج جميل جدا جدا للكحة وببلاش. فرصة الجوافة هاجمة اليومين دول بكثرة، والراجل بتاع الجوافة وبيفتح كده القفص هتلاقي ورق الجوافة على الوش. استأذن منه يديله حتى 5 جنيه، هو يدولك ببلاش. عامة هم ناس كويسين، البياعين اللي هم الفلاحين دول ناس محترمين أوي وكويسين وأخلاقهم عالية. قول له أنا عندي علبة كح، هات 30 جوافة هديك شنطة مليانة. فرصة هنجيب ورق الجوافة ده كنا ننشفه أو زي ما هو طري، ونحط مع النار كده ونحط فيه كام ورقة من دول كده وهنسيبها تغلي. بس الأول نغسلها طبعا، هنسيبها تغلي. بعد ما تغلي هنصفيها وهنوريكم أحلى مشروب يزيل الكحة وينضف الصدر ويطرد البلغم، ومفيد جدا جدا، بلا أدوية بلا بتاع، وبدون أعراض جانبية للناس اللي بتخاف دايما من الأدوية أو الأعراض الجانبية بتاعتها. لا، ده بدون أعراض جانبية وأي حد ياخده عادي، حاجات طبيعية كلها من الطبيعة. مشروب ورق الجوافة. نخليه بقى يغلي في المية كده كام غلوة لغاية ما المية لونها يلون، تبقى شبه إيه كأنك عامل نعناع بالظبط. سبحان الله العظيم. تعالوا نصفيه. زي ما قلنا كده يدوب بس يقلب قلبتين وخلاص، عشان خسارة يعني في غازات طيارة، خسارة إنها تبوظ مننا وتروح في الهواء. نجيب بقى الإيه الكوبايتين دول أو المجين حسب بقى العدد الناس اللي هتشرب. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفيني. تمام. عملنا أقوى مشروب للكحة وللسعال ويهدي الصدر بدون أي إضافات بدون أي كيماويات. مشروب ورق الجوافة.